دورت عليك ما لقيتكش. سألت عمتي قالت لي إن أنت خرجت. مروان، لو أنت عاوز تقعد لوحدك أنا ممكن أرجع للبيت أو أقعد جنبك ومش هتكلم ولا كلمة. عشان خاطري مش عايزاك تقعد ساكت كده. اتكلم معايا، قولي كل اللي جواك. صدقني انت لو اتكلمت هترتاح. سكوتك ده بيخوفني. مش قادر اصدق إن أنا مش هشوفها تاني. عارف يا زينب؟ لما فتحت باب أوضتها ودخلت حسيت بصوتها. كنت بفكر في لحظة كده إنها هتدخل وتاخدني في حضنها. لما أبويا مات حزنت حزن الدنيا كلها. حسيت ان انا وحيد في الدنيا دي وضهري اتكسر. كنت عمري ما تخيلت ده انا احزن تاني الحزن ده على حد او اشيله من قلبي. لكن الام حاجه تانيه خالص. حسيت ان كل حاجه حلوه راحت. وقعدت اسال نفسي أنا ليه بعدت عنها؟ ليه ما كنتش بروح لها وأخدها في حضني؟ إزاي يا رجال أطردها من بيتها؟ اللي عاشت في عمرها كله كان نفسها تربي تحت رجليها. أنا متأكدة إن هي مش شايلة أي حاجة وحشة ناحيتك وراضية عليك. مروان، أنا سمعتها مرة بتقول أنا أدعي على أولادي بس أكره اللي يقول أمين. وبعدين هي بتحبك وبتحبك أكتر من أي حد. طب أقول لك، هي بتحبك أكتر حتى من حسن. مرة قالت أنا أولادي الاتنين نور عيني بس مروان واخد حتة في قلبي محدش وصل لها. صدقني يا حبيبي هي راضية عليك. عارفة يا زينب أنا نفسي في إيه دلوقتي؟ نفسك في إيه؟ نفسي أترمي في حضنها لو آخر مرة في عمري. لما كانت بتاخدني في حضنها وأسمع كلامها نفسي داني ده يحصل عشان كلامها يفضل في ودني. وكانت تحط يدها على دماغي. عارفة يا زينب كان بيحصل إيه؟ إيه؟ كنت بحس بدفى الدنيا كلها حتى لو الدنيا بدت. كنت انام في حضنها انام واحس بالامان كاني طفل صغير. والله لما كانت تشيل كفها كنت احس بالفزع والخوف كان كف يدها فيها امان الدنيا كلها. وانا بكفل باب المدفن حسيت ان بقفل باب الدنيا كلها في وشي. الدنيا بتقول لي خلاص ما عادش ليك حاجه عندي. كاني مت. والله العظيم كاني مت. ما حدش شال عليك. انا حاسس يا زينب ان انا ظلمتها. ايوه ظلمتها. ليه ما كنتش بروح لها؟ ليه ما كنتش بسال عليها؟ كان نفسي اخدها في حضني. عارفه يا زينب امي دي كان اللي يشوفها يحس انها قاسيه. لكن ما حدش كان شايف اللي جوه قلبها الحاجات الحلوه. انا ظلمتها والله يا زينب ظلمتها. ما تقولش كده يا حبيبي. يمكن ده حصل عشان نفهم ونحس إن إحنا بدل ما نقعد نضيع الوقت في الصراعات نلم بعض ونصفي قلوبنا.
ازاي يا زينب؟ ازاي؟ كل الحب اللي هي سابته جواك لازم الكل اللي حوالينا يحسوا بيه. بكده انت تقدر تقرب منها وتخليها راضيه عنك اكتر واكتر وهي في تربتها. صدقني يا مروه انت هتقدر تعمل كده. لو لسه في قلبك حاجه عاوز تقولها قول يا حبيبي، انا سامعاك. اللي وجع قلبي انها ماتت بعيد عني، ماتت مش على فرشتها ولا على سريرها ولا بيتها. بص يا مروه، انا عارفه ان الام غاليه ومهما حصل محدش يقدر يعوضها، بس اتأكد انه زينب بتحبك جدا، وزينب القلب اللي مهما لفيت ومهما غبت هترجع تلاقيه زي ما هو بيحبك وفتح لك حضن. انت بتبكي يا زينب؟ انا ببكي عشان مش عاوزه اشوفك كده، ببكي عشان انا بحب عيلتي وبحبك قوي. انت جوزي وابن عمي، وبحب حسن عشان هو ظهري واخويا وسندي، بحب رتال وشهد عشان هما حتة مني، بحب امي كمان رغم كل اللي بتعمله عشان هي الحتة الحلوة اللي عشت فيها. يا رب ما اشوفش دموعك دي ابدا. كلم يا زينب، أنا حاسس إن صوتك زي صوت أمي بالظبط، بيدخل جوه القلب وبيمسه. الله يرحمها. الله يرحمها ويحسن إليها. البركة فيها.